شعب منبج اكملهم تحرير منبج، وان شاء الله قادمين على الباب وغيره ان شاء الله. فرحة كبيرة ما تصورها والله. حي الشعب كله، منبج وطننا وشرفنا وعرضنا والله. حي بطي احمد منبج، واحنا رجال سوريا الديمقراطية والله نحرر كل المدينات، مو مدينة منبج، حتى كلياتها. وان شاء الله بفرحة كل اهل منبج وبفرحتنا جميعا. ان شاء الله بحماية المدنيين باذن الله. مشان نحن المدنيين نحمي المدنيين باذن الله، ونقول لهم الاهل منبج لا تخافوا، نحن جايين نحميكم، ونطالع الدواش الكلاب باذن الله. ان شاء الله حررنا لكم اياها كلياتها، ان شاء الله ترجعوا لبيوتكم سالمين غانمين. صارنا اليوم لشعب منبج وارياف منبج والشهيد ابو ليلى.